البخت مال الطوبه كله اليوم اجى. ها ابو مخلص، اليوم شنو جيتوا للملعب وطفيتوا الكهرباء؟ ها؟ عندنا واحد تطور لازم. اليوم ما بيبن الفقر. تعال انت شنو، هاجم وسط؟ انت شنو بعد خالك؟ هجوم ولا وسط؟ وسط. وسط؟ انت شنو به؟ هذا كلام صاجيه قبل اللعبة، ما شايف ايش لاعب. في الدقة. ايه. اليوم سجل 4 اهداف، 5. ايش تلعب انت، وسط؟ لا، مهاجم. هو كلف مبين، شوفه. الدناكر. قل له يا فريق. فريق الدناكر. هنا اللاعب الكبير مبين من صرواره. شوف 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 شنو الحذاء هذا والترتيب. انت ايش تلعب بعد خالك؟ خالي شو انا. محمد قوي، كلش قوي، ما شاء الله عليك. ذاك طفر، شوف ذاك طفر، ما يحب التصوير، ادري بيه. ذاك مهاجم. تعال يا ولد، انت شنو، مهاجم شنو؟ شلك جاكوزي. ما يقلب التليفون على وجهي شلون وانا كذا ها شلون اسوي ايش مثلا؟ السلام عليكم اعزائي المشاهدين، اليوم لعبة أنا هجوم. فريقين الدناكر والترهيلات. يلا بس احنا سامي. الدناكر ولاياتنا فارغة ما ترسمها. والله انسى. عم تاكلون صاجيات قبل اللعبة، شو جتكم؟ سوى حماء. ما صاجيه. ما صاجية تفاعل. شنو كانك جندة قديم، انت شنو، مهاجم، دفاع، وسط؟ وانا هجوم. الله اكبر، الله اكبر. اجت هاي اللي واقف، شوف ما شاء الله، ربعنا لو لا. ايه اهلا اهلا، اجت اللواعيب الاقوياء. شوف نزل اول لاعب، هذا شنو؟ انت شنو ابوي؟ باسك خضار. اهلا. السلام عليكم. اهلا بالهجوم والدفاع والوسط. انت شنو؟ وسط، دفاع؟ ثبت وجودك. انا حارس. حارس؟ تعال ايوب. خالو انت شنو؟ انا نص. انت نص؟ وانت حارس. انت حارس؟ اي والله حارس. ليش حارس؟ والله تفيد حارس. ابوي ابوي كذا هجوم ما حاجة. تاخذ ساعة.